بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله أكبر. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله أكبر. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. عبد الله بيتو. وقالوا الحمد لله. আসো একটু সাইডে যাই। সাগু গাছ وقالوا الحمد لله. ওই সাগু গাছ তার বইছে সবাই।
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده আপনি খুঁজে এই জায়গা আসবেন একটু দাঁড়ান 1 মিনিট আমি আমাকে একটু নাড়াই কিছু বলতেছে কথা বলে الذي